السلام عليكم الإخوان، اليوم غادي نهضرو على la planification، التخطيط في تدريس مادة الفيزياء والكيمياء. شنو هو la planification؟ اللي هو c'est un plan pour le contenu à enseigner et les objectifs attendus، يعني هو داك التخطيط ديال المحتوى اللي غادي ندرسو و les objectifs attendus، يعني الأهداف المنتظرة. هنايا راه درنا la planification، تبعنا l'importance de planification. Normalement راه خاص تكون planification تابعة la gestion، عاد أخيرا l'évaluation. المهم حنا سبقنا هادي، غنشوفو شناهي اللي هي l'importance de planification، يعني الأهمية ديال هاد التخطيط. شنو الأهمية ديالو؟ هو باش ن éviter يو les décisions aléatoires، يعني القرارات العشوائية، ثم bonne gestion du temps، يعني تدبير للزمن ديداكتيكي، تدبير جيد للزمن ديداكتيكي، ثم la bonne utilisation des ressources didactiques، يعني أحسن استعمال ديال الموارد في تدريس هاد المادة الفيزياء والكيمياء. ثم عاد غنجيو la gestion اللي هو التدبير. شنو هو la gestion؟ اللي هو c'est l'application des plans de planification dans la réalité، يعني التطبيق ديال هداك الشيء اللي خططناه في الواقع، يعني في ديك الحصة اللي غندرسو فيها. ثم أخيرا l'évaluation اللي هو التقويم. شنو هو التقويم؟ اللي هو pour mesurer le succès de la réalisation des objectifs souhaités، يعني من أجل قياس نجاح تطبيق هادوك les objectifs المنتظرة. واش الهدف بعدا من هاد l'évaluation هو نشوفو واش تحققو هادوك les objectifs اللي حنا خططنا ليهم، واش تحققو، واش المتعلم انه خدا هادوك les objectifs ولا كاين شي حاجة ماشي هي هاديك. Donc هادشي اللي كان في هاد الفيديو، نتلاقاو في الفيديو الجاي.